هيخرج يا أدرية، ما تخافيش. وبعدين مالك قلقانة عليه قوي كده ليه؟ يعني بعد كل اللي عمله فيكي ولسه شايلة همه؟ ما تفوقي روحك بقى. بقول لك ايه يا رفعت، انا مش عايز اسمع الكلام ده. هو مش كفاية ان كل اللي حصل لي ده من تحت راسها؟ ليه؟ هو انا اللي قلت له يروح يعرف عليكي مرة تانية؟ الكبير بيتكلم صح. في الاول وفي الاخر اللي فضحك عند الخديوي اخوه مالك. ممكن تقولي ايه اللي تعرفه عن الخديوي عشان انا معرفش عنه حاجة؟ هو انا مدير اعماله، انا بقول لك على اللي اعرفه بس. المهم انت ناوي على ايه؟ ناوي على ايه في ايه ولا ايه ولا ايه بس؟ في حدوتتنا يا بنت الكبير. من الاخر انا مستني عدتك تخلص ويحصل اللي كان مفروض يحصل قبل ما عقلك يخف وتروحي تختار الخديوي تاني. انا ماشية. اقعد اقعد ما تستعجلش، اجيب لك اخر الجندول في الموضوع ده. من الاخر أدرية بتعشق الخديوي زي ما انت عاشقها بالظبط، وعندها امل كبير قوي انه يرجع لها. لكن البت اللي اسمها غزل دي قلبة دماغه واكلة عقله، يعني عمره ما هيرجع لأدرية. ساعتها مش هتلاقي قدامها غيرك بس انت تقل. يعني خلاص خديوي خارج بكرة؟ اه ان شاء الله. المهم اقول لي، الواد وجدي ناوي يديك العربية تاني ولا لا؟ بصراحة مش ناوي اديها لك تاني. ليه؟ من اخر مرتين مرجعها له سليمه. في هو هيتعوج عليا ولا ايه؟ اصلا ما انت بتحرق بنزين كتير ومش بتكيش ومعطله عن شغله. وبعدين هو قال لي لو الشركه عرفت بالحوار ده هيطيروه. ماشي، شوف لي انت عربيه تانيه بواد تاني وانا هكيشه. هي يا عمو هكيشك انت كمان. ماشي. انا ضميري بيأنبني قوي يا سما، حاسه ان احنا سبب في كل اللي بيحصل لها ده. بصي هي صعبانه عليا قوي وهموت عليها والله العظيم، انا بعيط من الصبح. بس انا ضميري مش مأنبني ولا حاجه، عشان كل اللي هي فيه سببه حاجه واحده بس، طلاقها من عابد اللي كلنا حاولنا نمنعه. او هو يعني كل واحده بتطلب الطلاق بتلبس قضيه مخدرات؟ مين قالك ان حد ملبسها؟ مش جايز البلطجي اللي هي ماشيه معاه هو اللي مراتها؟ لا يا سما لا، انت المفروض اكتر واحده عارفه غزل وعارفه ومتاكده ان هي بريئه. اختك طول عمرها مجنونه وعناديه، فليه مستبعدة انها تكون بتتاجر في المخدرات او حتى بتتعاطاها؟ هي مش كانت فكرت تقتل جوزها قبل كده؟ يعني هي مش شيخه ولا حاجه؟ ما هو ده اللي انا خايفه منه، خايفه نكون احنا السبب في كل ده. جايز من كتر ما ضغطنا عليها زقيناها ناحيه تصرفات ما كانتش تتخيل انها تعملها. لا انا مش هظلم نفسي بذنب انا ما عملتوش. اختي اه وصعبانه عليا وهموت عليها، بس ما تشيلناش ذنب احنا مالناش فيه. احنا لا ضربناها على ايدها انها تتجوزه ولا ضربناها على ايدها انها تتطلق منه. وبعدين فوق نفسك بقى يا هند، احنا داخلين على بلاوي سودا. اختك ضيعت نفسها وضيعتنا معاها. عندك حق، هي اللي ضيعت نفسها، بس انا مش ناويه اضيع نفسي انا كمان.